صباح الخير. وحشتوني جدا جدا جدا. بقالي كتير منزلتش فيديوهات، معلش شويه بغيب عليكم وشويه برجع ابقى اكتف، بس معلش. بس لو اول مره تشوفيني متنسيش تنزلي تعملي لايك وشير وسبسكرايب، تمام؟ ومتنسيش تعملي تعليق، يعني يا جماعه نفسي اشوف تعليقاتكم الحلوه يعني. بس دلوقتي انا هعمل ايه؟ انا دلوقتي هفطر. انا عايزه اكل فطار كده، يعني ايه اللي هو عايز، جعانه يا جماعه بس مش عايزه اكل حاجه تقيله، عايزه ايه؟ ابقى خفيف خفيف. فتعالوا بقى ايه نحضر الفطار بتاعنا مع بعض. معلش كوبايه الشاي بلبن دي فنه، يعني لازم تبقى كده وحبه صغننين شاي. دلوقتي عملت الشاي بلبن. انا دلوقتي اللي ورايا ان انا النهارده نازله عند حماتي، فهفطر. تمام، هفطر زوزو وهلم الغسيل وهروق كده شويه في الشقه، بس هعمل كل ده مع نفسي، يعني مش هصور. انا دلوقتي هفطر فطار عبيط يعني للغايه، شاي بلبن ومرته. حميتي زي ما وعدتكم وخليتها تصور، فتعالوا نشوف بقى هي عامله ايه وهتعمل ايه. ماشي. السلام عليكم يا جماعه، عاملين ايه؟ انا النهارده عامله محشي. بصوا بقى يا جماعه، تعالوا شوفوا المحشي بقى، خرافي بجد لا يقاوم يعني. بص انا مغطياه متقله عليه في الطبق عشان ما يفكش. ايوه غطي بقى ماما عليها. وعامله لحمه. بصوا بقى انا عايزه اوريكم اللحمه، طريقه اللحمه دي يا جماعه بجد خرافيه. قولي لهم بقى الطريقه بتاعتها ايه. نحط سمنه او زبده زي ما انت عايزه، زي ما كمياتك، وحبه حبهان، ونحط اللحمه تديها صدمه لحد ما ايه دمها يعني ينشف كده، منها الميه منها فيها، وبعدين تروحي مزوداها بالميه وحبه ملح لحد ما تستوى وينشف منها ميتها، توقفيها على السمنه زي ما كانت الاول. ودوا يا جماعه وصحه وعافيه بالهنا والشفا. وطريقتها دي بقى على طريقه ايه؟ طريقه الصعايده صح؟ وهنا بيعملوها برضه جميله يعني، خرافه والله العظيم. بس انا اصلا ما كنتش اعرفها غير لما جيت عند حماتي هنا، هي اللي عملتها وبصراحه طعمها حلو جدا. جربوها يا جماعه هتعجبكم قوي. لا والله طعمها جميل، يعني اللي عايز يحمر لحمه بدل ما يحمر لحمه يعملها، عايزه تسيبيها في حبه في ميتها كده وتغمسي بيها بالسمنتها وحبه الشوربه بتاعتها صغننين كده، طعمها خرافه والله. بقى كمان لو تحطوها كمان في عزومه كده، يعني مع الاكله في النص في عزومه، هتشرفكم والله وهتدعوا لي ان شاء الله. دوقوها بس كده واتكلوا على الله. تمام، كمان شويه بقى ماما هنعمل لهم ايه؟ حلبة الشتا المفتقه اللي بيقول عليها مفتقه في مصر، وحلبة معقوده في اسكندريه. تمام، كيلو ونص عسل. دي كوبايه زيت وادي النص. توم سوداني اديله تحميصه صغيره. وادي كوبايه السمسم. عايزه تزودي تاني نزود، يعني مثلا ممكن كوبايه ونص على الكوبايتين، على الاتنين ونص عسل. عايزه تقللي انت حره، عايزه تزودي انت حره، يعني انت وذوقك بقى، انت واللي تحبيه. انت بتحبيه انت وامكانياتك. طبعا هيتحمصوا وبعد كده بقى هننزلوا بايه؟ هنحط الدقيق. تمام، حطوا كوبايتين دقيق. بصوا انا بقلب اهوت الدقيق مع السمسم مع السوداني. بس عشان السوداني الاول هو محمص، بس يعني زمانه طري عشان الشتاء وكده، الندى يعني الرطوبه بتاعت الشتاء. شايفين؟ احنا دلوقتي يا جماعه هنعمل، بصي انا جبت بقى الحلبه الحصى، حمصتها
اسمعوا يا جماعه الكلام ده مهم، ها مش اي حد تاخدوا منه الطريقه. قولي يا ماما. الحلبة الحصى نقيتها وحمصتها، بس مش مجرد تتحرق، لا، مجرد تشم منها الرطوبة كده وتشمي ريحتها. أول ما تشمي ريحتها طفي عليها. لما تبرد اضربيها في الخلاط تنعم كده زي الدقيق. تروحي واخدة منها معلقتين، مع كل كيلو عليه معلقة حلبة حصى مطحونة. يعني معلقه مطحونه من الحلبه. انت ممكن تجيبيها اصلا مطحونه من عند الراجل. لا بس كده احلى، دي احلى بس كده أحلى. هننزل بالعسل. ادي كده ايه نص كيلو. اقلب. بصوا يا جماعه تنزلوا وتقلبوا كده. طبعا احنا عاملين 2.5 عسل، 2 كيلو ونص. بصوا بدأت تبان ازاي. بسم الله. يازن تعمل ايه يا بابا؟ طبعا يا جماعه يازن عامل لنا قلق. مش عارف نتكلم. يمسك الفيشه حبه ويجي عند البوتاجاز حبه. معلقة كبيرة من المغاة، معلقتين كده، قلبي بسرعة. ومعلقتين من الحلبة بصي المطحونة اهي يا جماعه. بصوا احنا حلبة عادية. بصي حلبة عادية وتحمصت بس ما تحرقش قوي، طالما طلعت ريحتها تدفي عليها. تمام. معلقتين حلبة. بصوا على 2.5، نص ليمونية. الحلبة الجاهزة القرطاس ولا ما اعرف بيقولوا ايه. كانت ريحتها طعمها اعشاب، فبقت ريحتها كمون. دي بصوا ما تقولوش خفيفة، لما تبرد هتفهم. ولما تبرد كمان هنوريها لكم. بس احنا كده نطفي عليها بقى ولا ايه؟ لا لما تغلي. لما تغلي بقى يا جماعة نطفي عليها. تمام. وخلي بالكوا دي بتفور قبل ما تحصل، قبل الحلة لفوق كده تدفع عليها. هوريكوا يعني. قولي بقى. بصوا يا جماعة الحلبة ابتدت تلف يعني، والمغات بيلفها، انتوا عارفين المغات يعني. والحلبة بردك العادية بردك الطبيعية مش مغشوشة فيها حاجة. بصوا يا جماعة ريحتها حلوة قوي. دي بقى يا جماعة ديت بقى الرأي الرسمي في الشتاء. ليه بقى؟ ازاي؟ دي بتدفي وطعمها حلو. بتديكي طاقة. وبتديكي طاقة، وكمان ايه بقى في العيش الفينو وكده بتبقى خطيرة ما اقولكوش. تعملوها وتحطوها، ما عندكوش اكل، خايفين تنزلوا من الشتاء من الساعة، تتعشوا بيها تفطروا بيها. ايوه كده بقى هي كده. بصي داخل على السوا الشرب كده، هنشيل الطبق كده يا جماعة. بصوا غليت اهي وهندفي عليها. لما تبرد بقى هنوريها لكم بقى. السمسم هيطلع على الوش. تبرد يا جماعة. تبرد كده وتتحط في التلاجة كمان. لا اما تبرد خالص. ايوه لما تبرد خالص خالص تحطوها في طبق بقى وتحطوها في التلاجة او في علبة او في برطمانات ازاز. ايوه. وتحطوها بقى في التلاجة. هوريها لكم برضو بعد ما تبرد كمان هتتخن اكتر. بصوا القوام بتاعها. يلا
سلام. لو هيحطوه في علبه بره برضك عادي كده. بص لهم كلميهم. لا انا محروقه. سلام يا جماعه. سلام. وهوريكم طبعا المحشي بقى وهي بتحطه في الطبق كده، هوريكم. هندفع عليه. بس يا حبايبي، وديت كانت الحلبة بتاعتنا، شكلها حلو قوي، طعمها حلوة جدا ومفيدة كمان جدا، وللناس الرفيعة هتنفعكم قوي يعني، وهتظبط لكم جسمكم على كلام اكيد يعني. عايزه اقول لكم بقى دعموني باللايك والشير والسبسكرايب، وقولوا لي تعليق حلو تحت شبهكم، وقولوا كمان لحماتي تعليق حلو، وما تنسوش بقى انا عملت مجهود علشان حماتي تطلع تصور معايا. بحبكم جدا.